اخوان والله حتى الحلقة الاخيره، برب الرحمن حتى الحلقة الاخيرة ديال بلادي. لك الله يا وطني. من هو سهيل نشت به العالم باسره، هو بدون ابوين، ما عنده حتى شي ورقه. ها ما جات، ها الحال، ها الحال. انا ما نهضرش، والله ما نبقى نهضر، نبقى نهضر صمون بوكمون، غنولي نهضر زيزون انا. ها الحال، ها الحال، ها هاو بدون والدين، كيبات في الشوارع، مهدد بزاف د الحوايج، مهدد بالذئاب. نتوما الفاهمين فهموا. القاري تهجا 12 سنة ما كيقرا، ما عنده والدين، ما عنده عائله، ما عنده سند. ما عرفتش ما نقول. ما بغيت نقول جمعيات، ما بغيت نقول مسؤولين، ما بغيت نقول عمده ساله، ما بغيت نقول العمل ديال ساله، ما بغيت نقول الانسانيه. ها هو الحاله، ها الحاله، ها بلادي، ها بلادي، ها هي، ها هي كنشوف فيها دري صغير في مقتبل العمر هز حوايجو كيبات في الزناقي غادي بحال هز حوايجو. هذا غيكبر، شنو غنتظروا منه؟ شنو غنتظروا من هذا؟